طبعا شباب، ملاحظة راس سطر، هذا الصوت عالي، شوفوا. تم تسقيط القبيلة على يد رسول الشايب وجماعته. ها ملاحظة بالعيون، فرقة الكيجي والضلوع. هاي القبيلة، هذا ال user. شوفوا شباب، طبيت لهم خملاوي ورقعت لهم بالنعال، رقعتهم بالنعال طق شلع. هذا ال user، هذا احمد مدينة، بعد مرور معاناة 19 ساعة. هذا احمد، هذا سجو. شوفوا تك الخارج. هذا احمد مدينة لف راسه ونام، صاعد بالقناة، وهذا سجو شد بمكانه. وهذول جماعته، وجماعتي نزلوا، قلت لهم نزلوا لان بعد ماكو. هاي سكت احمد مدينة نام، طفرته وطفرت جماعته كلهم. هذا سجو تلميذي ونيج، وكلكم تدرون بيه، ما احترمه. تم تسقيط القبيلة على يد رسول الشايب والعيون امور الذهبي والولد. انا قلت لهم نزلوا ان المكتومين وبس انا مفتوح. وهاي تم تسقيط القبيلة، شوفوا، بعد مرور 12 ساعة والباقيات الساعات بس قضاهن يسولف وجماعته يشدون. يعني هو يمكن لطش له ساعتين ما ثلاثة. تشاو رسول الصدري.